كيديا بن علي. دافع العربي بوعمران، كانت تسديده من رفيق بوسوان. عمران فضيلي، ترجع الكره لفضيلي، يفتح من هناك، احسن دافع تغيير اللاعب. الجزائر فضيلي تفوق عليه وحيد، خبرة وتجربة بالوحيد. فضيلي مراد في وسط الميدان من الكرة، نصري فضيلي ينطلق، فضيلي يغير من هناك لبوعمران. قدماء مولودية الجزائر وقفوا وقفة واحدة مع مراد فضيلي. ما حدث كان ينبغي أن يحدث من قبل بغض النظر عن لون القميص والوشاح واسم الفريق. ما حدث ينبغي أن يكون بادرة لتغيير وضعية عديد اللاعبين، المدربين، المسيرين والحكام أيضا، سابقين من نظام الهواة، لكنهم لطالما كانوا صناع الأفراح. مراد فضيلي لاعب اتحاد عين البيضاء، لاعب شباب قسنطينة، لاعب مولودية الجزائر، لاعب تذكره الرفقاء من ملعب يعرفه جيدا. كسروا جدار الصمت الذي رافق اللاعب منذ مدة ليست بالقصيرة. فيصل قطوش وقدماء لاعبي المولودية وأنصارها جميعهم صنعوا الابتسامة بعيدا عن الوعود الزائفة أمام الكاميرا. وإدارة مولودية الجزائر قالت كلمتها في الموضوع للاعب مر من هنا أمام هؤلاء من 2002 إلى 2006 وترك مكانه نظيفا بأخلاقه وعطائه فوق الأرضية. إنسان هذا راجل مد الكرة الجزائرية، ومن جميع واحد مد الكرة الجزائرية لازم يعاونوه. مراد فضيلي ستان كا سبيسيال، لازم له عمليه جراحيه يعني باش يداوي روحه. هذا ماهوش يطلب باش ياكل ولا طلب باش يدير عمليه جراحيه باش يقعد مع اولاده باش يبرى باش الاخر. هذه حاجه مفروغ منها يعني. الواحد حنا مالغري لو كان ما جاش لاعب، لو كان جا سيتويان نورمال يعاونوه لي زالجيريان. Aujourd'hui on le retrouve dans une situation aussi précaire. Il faut vraiment ne pas avoir de cœur pour les laisser tomber, parce que eux ils se sont sacrifiés certainement pour la réussite du club تاعهم ou pour lui aussi, pour ses enfants là, et ils se retrouvent à la fin dans une situation de santé qui n'est pas du tout c'est regrettable. Sans préciser les gens عند بزاف لي بروميس كاين. المرض هذا مانيش غير انا اللي مريض، هم بزاف لي جوار اللي مرضى بزاف. كاين اللي ما يحبش يبان، كاين اللي يهدر، كاين اللي تهدر عليه الناس كذا منا. انا ماذا بيا
تسمى يهزوا كا بار كا نتاع لي جوار سواء الحاليين ولا لي زونسيان جوار. نرجع مثلا بيتشا، هذا ان اكزامبل برك، باسكو نورمالمون دركا يديروا جمعيه، نورمالمون جمعيه تاع قدام اللاعبين اللي تراسها السي فرقاني على كل حال وكثر خير. احنا عملنا هذه المبادره لانه اخينا وزميلنا السي فضيلي مراد يمر بفتره حرجه، من الواجب تاعنا انه نوقفوا معاه نأيدوه ونساندوه الدعم المادي والمعنوي لتجاوز هذه الازمه. يعني صلات الدعم المادي فيها الدعم المادي وفيها الدعم يعني من ناحيه مع يعني المؤسسات يعني المؤهله كالضمان الاجتماعي او مؤسسات اخرى للتكفل يعني به يعني من الناحيه الطبيه. الجميع حضر والجود بمن حضر في انتظار الجديد، والأكيد أن القضية للمتابعة. ريزون انت راك شافي والله شافي والله ان شاء الله يا قلنا اختار هكا غير هكا هكا نديروا لهم واحد يا خويا عاش اليوم ولا تعرس عاش خويا اصلا نهضر معاه خلي يقعد ولا صوتك شبيه هاي خلاص صح هاي يا جماعه خلونا باش نلقاو جماعه اروح نريح باش ندير الصوت خلاص هاي يا
عندنا اللي تاع باش يبدا والله يعيش تو دابور نشكروا كاع الناس اللي كانوا وراء هذا الانيشيتيف كما قلت. اولا وقبل كل شيء فضلنا نتمنوا ان شاء الله الشفاء. لاعب اللي مد لمولوديه الجزائر، مد الكره الجزائريه ان شاء الله. قلت لك اونكور اون فوا اون انسيست سور لو ريتابليسمون تاعو ان شاء الله لو بلو رابيدمون بوسيبل ان شاء الله لو بلو تو. ونشكر كاع الناس تاع اسره كره القدم، خاصه اسره مولوديه الجزائر. كان عندي دي لاعبين اللي عندي 20 سنه 30 سنه ما شفتهمش، اليوم نشوفهم مع الاصدقاء. حنا مولوديه خاوه والحمد لله ان شاء الله سافا سباسي دون بون كونديسيون. اونكور اون فوا ان شاء الله نتمناو له الشفاء ان شاء الله. نتمناو الشفاء العاجل لخونا فضيلي. واليوم هذه الاسره الكبرى هي الاسره الجزائريه، وهذا انسان جزائري ويعني كان يعني هو جزائري اولا وقبل كل شيء، وينتمي الى الكتله الرياضيه وبصفه خاصه الى العائله الصغيره اللي هي عائله كره القدم. وثاني احنا نتشرفوا لهذا الانسان، هذا اللاعب القديم تقمص الالوان اللي تقمصناها احنا ولو لبضعه اعوام ولا اشهر، وهذه هي الاساس. احنا ان شاء الله يتعالج ويعاود يصيب صحته ان شاء الله. العائله تاعو يعني اللي هي الاطفال تاعو والديه ولا حيين، وان شاء الله طول العمر وتكون الصحه. ونشكروا كاع الناس على هذه المبادره، وان شاء الله ماشي غير هكذا. وحنا نقولوا لازم تفكروا اللاعبين كي يكونوا صحاح ثاني، الناس اللي غابوا ما نشوفهم، خاطر الانسان كي يكون يتالم في صمت كما يقولوا لي غران سوفرونس سون ميات. هذه هي مالا لازم احنا نسقسيو على بعضنا، ماشي حتى نسمعوا بواحد خلاص طاح. الاخ جغال ثاني راهو كيف راهو يعاني مع المرض. احنا ان شاء الله هاد الحوايج ما نساوش بعضنا. هذه هي الانسان، هذا هو الجزائري، وهذه هي العائله الجزائريه. الاسره تاع المولوديه كاين دي زونسيان جوار دوتر كلوب اللي داروا اللي فرحوا الشعب الجزائري والفرق تاعهم.
انا نظن باللي حاجه مليحه المراد فوديلي، باسكو راهو كيما نقول لك فيه يسحقنا احنا في هذا المومون، ورانا نديروا اللي علينا احنا. نورمالمون ما نلحقوش كاع نديروا له هذه المبادرات، يديروهم له السلطات اللي معنيه بهذا الامر، يعني الاسره الرياضيه ككل. نبداوها بالوزير، نورمالمون هو اللي يقوم بهذه الامور. وحنا كيما نقول لك لازم كي يكون اونسيان جوار مثل الكره الجزائريه نعاونوه، باسكو نجم اليوم تكون تولي عليا، غدوه تولي على عبد الرزاق، غدوه تولي على الشيخ فرحي. احنا ما نتمناوهاش اللاعبين القدامى اللي يمدوا الكره الجزائريه في العشريه السوداء. ولا نظن باللي هذه مبادره مليحه، وان شاء الله نتلاقاو في مبادرات ماشي تاع معاونه، تاع قصرى خير. بسم الله الرحمن الرحيم. على كل حال هذا شيء واجب، والحاجه الاولى هو ان شاء الله ندعونا ان شاء الله بالشفاء العاجل، والرجوع يعني الحاله الصحيه تاعو تكون ان شاء الله لاباس. وقلت الشيء هذا واجب. الناس اللي يعرفوه والناس يعني اللي يقولوا احنا نحبوا المولوديه ويحبوا الرياضه لازم عليهم يعاونوه. حاجه اخرى يعني حاجه تفرح كي نشوفوا هكذا اللاعبين قدامى ونشوفوا مسيرين قدامى ونشوفوا، باسكو الرياضه نورمالمون هذا هو الدور تاعها. الدور تاعها هو الشمل، يعني الشمل، ويعني ملاقاة خير، وبنادم منا يعني يقدر يدير كما نقولوا احنا يبروشي، يدير دي بروجي في لافونير. ان شاء الله ربي يوفق ان شاء الله. على كل حال اولا انا نحيي المبادره واصحاب المبادره، واللي غني عن تعريف الاخ فيصل قطوش، لاعب ممتاز مولودية الجزائر، قام بهذه المبادره. نحييه. انا الحاجه اللي اثرت فيها هو انه قام بهذه المبادره اللي عجزوا عليها الكثير، يعني من اسماء كبيره وثقيله في كره القدم الجزائريه. نحييه، يعني يستاهل كل خير ويستاهل الشكر الكبير. اللاعبين القدامى والمسيرين القدامى ابطالهم هنايا لبوا الدعوه، لانه صاحب الفكره يعني حرك لهم الشعور، وهذا شيء ممتاز، شيء جميل. نتمناو يكمل هكذا، لانه هذا اولا مواطن جزائري، بغض النظر انه لاعب كره قدم في مولودية الجزائر وفي في اتحاد عين البيضاء، ولا لاعب كبير وكذا. هذه يعني درس اللي لازم ننتبهوا، اللي لازم نقوموا بعضنا بعض نتعاونوا باش نساعدوا كل اللاعبين، ورد الجميل لناس قدمت خدمه لكره القدم نردوا لها الجميل، وخاصه النسيان. داروا لي زونسيان جوار، هذه حاجه مليحه تاع فوضيلي. حنا نتمناو هذول تاع اللي راهم محاكمين الرياضه، سيرتو شباب الرياضه ومولودية الجزائر، باش تساند هذا اللاعب اللي راه مريض. ماشي دوموندي في حاجه قال اعطوني لوجمون ولا اعطوني شهريه، هذا راه مريض يلقي الدواء. ان شاء الله بربي نتمنى ان شاء الله المسؤولين تاع الرياضه باش يشوفوا هذا اللاعب. وكاينه حاجه برك نتمنى كاع لي زونسيون اللي جاوا اليوم، ان شاء الله حنا جينا في طوف فضيلي، جينا باش يداوى. ان شاء الله بربي هذو المسؤولين ان شاء الله يشوفوا فيه، سيرتو المولوديه، باسكو يلعب في المولوديه. انا خطرت اللي شفتو في وهران مع ولادو، نقول لك الصح بكيت تشوف هذا اللاعب اللي عطاو مد وراه مريض. ان شاء الله بربي يعاونوه ويساندوه. كاينه حاجه برك فنشكر لا رادياز اللي داروا له فان مبادره مليحه. ان شاء الله يوقفوا معه. تاثرت، انا قلت لك بكيت كي شفت مع ولادو في وهران، وقال لهم مودي ما تعطونيش بحال ماشي دوموندي في لوجمون هذا، او يقول لهم داووني. وهذا اللاعب اللي كما يقول لك جزائري عنده حق. ان شاء الله بربي نتمنى هذو المسؤولين تاع الرياضه ان شاء الله فين كاين كما يقول لك المينيستر جوناس دي سبور باش يشوف هذا اللاعب، وفين المسؤولين تاع المولوديه ان شاء الله باش يعاونوه باش يروح يداوي ويرجع ويفرح مع اولاده. وان شاء الله هذه مبادره مليحه اللي داروها لي زونسيان جوار. وان شاء الله نتمنى كاع اللاعبين القدامى المساكين اللي راهم يعانوا، كاين اللي ما عندوش باش يشري الدواء، كاين اللي ما عندوش باش يخدم، ان شاء الله يشوفوا هذو اللاعبين باش يشوفوا الوضعيات تاعهم ويعاونوهم ويساندوهم. وحنا اللاعبين القدامى رانا هنا مواجدين، حنا عيطونا للصحراء نجو، باسكو هذا اللاعب تاعنا كما صرات للفوضيلي تنجم تصرى لي انا. وشكرا وبارك الله فيكم. انتم في الهداف، لا يعطيكم الصحه كراكم تغطوا هذه المناسبات. هذا مع في المولوديه، مي لعبت مع في الفريق الوطني صنف الامال، كان معايا جوزنا واحد سنتين ولا 3 سنوات. كان المدرب كالم انذاك. واش نقول لك صراحه، يعني انيشاتيف ولا يعني مبادره مليحه. نشكر كاع الناس اللي ساهمت في هذه المبادره. تفكروا ان اونسيان جوار، ما نشوفوش حنا الى سيتي ان انترناسيونال ولا لا، سيتي كوميم ان جوار كيما حنايا. الحمد لله الناس تفكراتو، ولكن نزيدوا
ما نحبسوش هنا، ماشي ماتش كما قلت انت جوبيلي ليه ولا تكريمي، ولا نزيدوا نكملوا نشوفوا لا في بريفي تاعو كيفاش راهي ونزيدوا نعاونوه اكثر فاكثر. نو سي با ديفيسيل سانسيرمون، دوكا كيما ان كونتاكت كيما هدايا ولا لما كيما هذيا تخلي اللي يحب يعاون يجي يسقسي يشوف يتلاقى معاه ديريكت يشوف يعني لي فري بروبليم تاعو. انا نظن توتي بوسيبل كي نحبوا نديروا الخير كل سهل. طبيعه الحال يعني تاثر صراحه، ولكن انا نظن كاين الناس تاع الخير، كاين الناس اللي تحب تعاون، كاين سواء رياضيين ولا الناس يعني رجال اعمال. نتمنى ان هذه الدوره هذه ولا هذه المناسبه تلقى صدى اكثر، ماشي غير الفضيلي، باسكو كاين ناس واحد اخرين يعانوا، ولكن نبداو بفضيلي ونزيدوا نعاونوا اكثر فاكثر. فريمون سا ما توشي، هذه نعاودها ونقولها، وكل شيء بفضل ربي سبحانه. Je veux remercier tout le monde sans exception à part quelques gens تسمى اللي داروا المبادرة هذه اللي ما حبوش نذكر اسمهم وكذا من هنايا، كثر خيرهم بزاف وجزاهم الله خير، وإن شاء الله فيها خير. ما قدرتش نحكم في روحي، تفكرت الأيامات اللي عقبتهم هنايا، تبقى المولودية المكانة نتاعها خاص بها بالبيبليك نتاعها، راهم في قلبي كيما يقول لك. جمهور المولودية يبقى أحسن جمهور في الجزائر، اللي يحب واللي كره. أنا نقولها تسمى على أساس أني الجمهور اللي نحبه هو جمهور المولودية. الحق من لعبت عندهم مدة 4 سنوات، يعني الشيء اللي مديته راهم اليوم يردوا لي فيه وكثر خيرهم على كل حال. شو أنا نهدر سواء أنصار سواء دي ديريجون سواء أشخاص، يعني دي بيرسون هكذا، وهما اللي ساهموا في المبادرة هذه. ونقول لك أنا تسمى كل شيء واللي بفضل ربي سبحانه، هو اللي يسير في الأمور، هو اللي يمشي والشفاء في يد ربي سبحانه إن شاء الله. وإن شاء الله يكون فيها خير إن شاء الله. ندير العملية نتاعي هذا على واش نحوس، نتسماهم قدامكم، نتسمى الحق كسوا لي ديريجون كسوا المسؤولين تاع سوناتراك، فيها دي بروميس ان شاء الله يوفيوا بالوعد، وبربي ان شاء الله راح يوفيوا بالوعد نتاعهم. الفكره ولا جات واحد دارين اون بوبليكاسيون فيسبوك مور ما لعبوا الماتش تاع مور ما جا مالديني، كتبت لهم قلت لهم فوالا سي تحبوا نديروا له ماتش اوني بخي. والله الحمد لله الناس كما استجابت كما يقولوا، ومن بعد على بالك تجي هكذاك وحده هكذاك والحمد لله البيبان كاع تحلوا وتسهلت والحمد لله رب العالمين. ان شاء الله يشفيه ربي، هذا ما كان سي بليز امبورطون كو كاع هادي واش نديروا. الحمد لله يسون لي زونسيان جوار يسون كيما يسون هيومان، هما تانيك يقدر نابورت واحد فينا تقدر تصرالو، سا سي با ماشي حاجه لا الانسان كاع معرض لهذا. الور الا ما يستجيبوش الامور كيما هذا، ما الور اوني با هيومان، يفو ميو واحد يعيش في الصحراء في الخلا وحده. باذن الله كاين ايكو، كاين باس بزاف، يعني ما همش هنا بوتات مي يسون بريزون ووعدونا بلي يعاونوه. ويا دي جون ميم دو ليترونجي اللي وعدونا، كاين دي جون يفول با كاع يهضروا اسماواتهم، نشكروهم باسكو من بعد كيما يقول لك الحمد لله يا ربي وقفوا مع هذا الانسان. ان شاء الله ربي يوفقه ويبرا سي لو بلوز امبورطون ويولي لولادو. الباقي كاع واش انا هذه كاع ربي جعلنا سبه برك. ربي هو شوف ربي هو كلش، هو اللي يعطي الخير، هو اللي يسهلنا، وكان ربي ما سهلهاش ما تندارش. هذا ما كان توفيق من الله رب العالمين. الاولين صحافه، ونشكر كاين دي جوار ثاني كيما رفيق ما لعبش معاه بصح لبى النداء وجا، كاين واحد اخرين. انا المبادره هذه جاب لي ربي حاجه تاع مرض، كيما يقولوا هذه حاجه من ربي، ما كاش اللي خير يمرض ولا لا. حنا درنا البوسيبل تاعنا باش نعاونوه، ونشكر كاع الناس، اداره مولوديه الجزائر، اللاعبين تانيك اللي وعدونا باش يديروا انجاست، الجمهور اللي حضر. ان شاء الله كيما يقولوا ربي يجيب فيها خير وتكون عنده بريزون شارج في ليترونجي ان شاء الله. لا هذه على كل حال لازمه، وحاجه كيما يقول لك مرض كيما هذا مبادره كيما هذه لازم دائما نديروها، ماشي غير اليوم. واللاعبين اللي يقدروا يعني يعاونوا في خوهم،
حتى ولو بالحضور تاعهم تفرح وتزيد تعطي يعني ايجابيات. والحمد لله تما كاين ناس بزاف اللي جاو، تلاقينا مع لاعبين عندنا مده ما شفناهمش، تما في نفس الوقت مبادره خيريه ومبادره باش نعاونوا زميلنا اللي هو مريض، جاو فيها ناس اللي عندنا مده ما شفناهمش، وان شاء الله تدوم هذه المباراه مبادرات مثل هذه. ننساو باسكو الناس كل واحد ودار حياته، اللي راح سافر واللي بقى هنا واللي يعني عنده العائله تاعو، تما ناس كاين اللي ما تقدرش يجي تحشم باش تقول راني مريض ولا محتاج. هذه هي، كاين ناس اللي يحشموا، كاين بزاف ناس اللي متخبيين في الكوان تاعهم، بالك راهم يتعذبوا راهم يسوفريو. ماذا بينا كي يكون مبادرات مثل هذه يديروا جمعيه خاصه لامور مثل هذه. واش نقول لك، على كل حال ديجا نشكروا خلاصي الحاج خلاصي وفيصل قطوش والناس كاع اللي راهم يشاركوا معاه باش داروا هاد المبادره هذه وحده. ثانيا هنا لو ماتش هذا سيتي بوكو بلوس باش يتلاقاو لي زونسيان جوار ولي زونسيان جورناليست، باسكو بالمقابله هذه ما راح تطم حتى حاجه. نتكلوا على ان شاء الله خونا كمال ويجري عليه وعلى ربي سبحانه باش يفكروا له بريزون شارج، باسكو هي صح لا بريزون شارج هي صح، باش يعاود يرجع لزوجته لبناته لاهله. وحنا كي يفرحوا هادو كاع تنجح لوبيراسيون حنا نفرحوا ان شاء الله. وان شاء الله ان شاء الله الامور تكمل هكذا. على كل حال السلام عليكم. انا نشوف ماشي غير لي زونسيان جوار اللي يوقفوا معاه، يعني حتى انتم كصحفيين وكاعلاميين وكذلك الانصار اللي يتنقلوا بكثره اليوم كانها مباراه رسميه. اللاعب هذا اعطى المولوديه واعطى لكره القدم الجزائريه، لعب في المنتخب لعب في المنتخب الوطني. نظن انه اقل شيء اللي نقدروا نقوموا به هو هذا التكريم هذايا، وان شاء الله باذن الله ان شاء الله راح نعملوا المستحيل باش نحاولوا كيفاش نعاونوه ويروح يعمل العمليه تاعو ان شاء الله ويرجع الاهل تاعو بصحه جيده ان شاء الله. على بالك لا بريزون شارج ما راهيش في يدنا حنايا، مي حنا رانا شفنا واتصلنا وراهو الان راح يقوم يعني باش يوجد الملف تاعو ان شاء الله، وان شاء الله فيها خير ان شاء الله، لانه العمليه تاعو تتطلب ان بريزون شارج على ليترونجي. لا الاداره وقفت، واليوم راه موجود هنا كذلك السيد لاج، يعني الاداره حضرت له ان شاك، ما كان لهم ذكروا المونطون، مي قمنا من هذه الناحيه هذه الاداره قامت بالواجب، وان شاء الله باذن الله هي اهم شيء هي لا بريزون شارج ان شاء الله. واش راح نقول لك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. نظن باللي ابسط حاجه نديرها انا المراد فضيلي اني نجي من عنابه ونجي باش نحضر لهنايا ومع لي سيبورتير تاع مولوديه ومع لي ريسبونسابل تاع مولوديه باش نوقفوا معاه، وقال الاخر باش يفوت المحنه اللي راهو فيها هذه، وبربي ان شاء الله فيها خير، ويعطيهم الصحه لي سيبورتير اليوم كانوا كامل يعني مع مراد فضيلي، مام لي ريسبونسابل تاع مولوديه شو اسمه كامل قاسي سعيد يعطيه الصحه، الناس كامل وقفت معاه وبربي فيها خير. ما هذه حاجه باينه، احنا على كل حال كنا اسره واحده، فهمت؟ احنا كي كنا في مولوديه كنا خاوه، وخلينا قال الاخر بلاصتنا نقيه. ونزيد نعاود مره واحده اخرى، انا قال الاخر مراد في عنابه يسقسيوني عليه بزاف، مام لي سيبورتر تاع عنابه تما يسقسيوني عليه بزاف، والشيء هذا شفته ثاني مع الانصار تاع مولوديه العاصمه، وبربي ان شاء الله قال الاخر مراد يخرج من المحنه اللي راه فيها هذه ويرتاح لو بلو فيت بوسيبل ان شاء الله. بيان سور الناس كامل تحبوا، وقت تشوف لي سيبورتر كامل معاه ويعطيهم الصحه مره اخرى، وان شاء الله قال الاخر المجيه تاعنا اليوم ان شاء الله تكون فيها الخير على مراد فضيلي وعلى ليكيب تاع مولوديه ان شاء الله، ولا كاليفيكاسيون تاعهم. مبادره جميله وممتازه، يعني نشكر الكل اللي كان صاحب هذه المبادره، اللي خونا مراد فضيلي اللي كما قال بو عمران قدم للكره الجزائريه ولعب في مولوديه الجزائر، وحنا ابسط شيء اللي نجو نحضروا ونعاونوا بالشيء اللي كان لا بريزونس تاعنا في هذه الجوبيلي هذا. وهذه ما لازمش تحبس غير هنا، لازمنا احنا كلاعبين ولا دي زونسيان جوار، شاك جوار اللي محتاج اي حاجه نوقفوا معاه باش يسوي الوضعيه تاعو ان شاء الله. كما نقول لك عندنا دي بون نوفال عليه اللي راح ياخذوه اون شارج، وان شاء الله فيه معاونه ان شاء الله باش يرجع لبناته والعائله تاعو، وان شاء الله نطلبوا له الشفاء المراد ويعاود للعائله تاعو ان شاء الله. كما يقول لك هذه المبادره تكاكي بزاف ناس، لان بزاف لاعبين سابقين محتاجين المعاونه،
وهذا نشكر كاع اللي ساهم في هذه المبادره هذه كقدامى لاعبين مولوديه الجزائر. الحمد لله كان من واجب علينا باش نلبيو الدعوه هذه خونا مراد فضيلي اللي بالمناسبه ندعيو له بالشفاء ان شاء الله. وحنا مبادره كيما هذه نشكروا كاع الناس اللي وقفوا عليها اللي برمجوا المبادره هذه، وكما قلت خونا فضيلي ان شاء الله ربي يجيب له شفاء، وان شاء الله كاع اللاعبين اللي راهم مرض ان شاء الله نطلبوا لهم ربي يشفيهم ان شاء الله. اللمه هذه تاع لي زونسيان جوار والله لحمك يشوك صافي بليزير. كاين لي جوار كيما سيد احمد كيما كاين بزاف لي جوار عندنا بزاف ما تلاقيناش، هذه كانت مناسبه لينا باش تلاقى، وان شاء الله ما تكونش هذه هي الاخرى، ان شاء الله يكونوا مناسبات واحد اخرين. ولو بليز امبورطون في هذه المبادره هي ان شاء الله مراد فضيلي يداوينا ويرجعنا بخير ان شاء الله. سي مالور نشوفوا لعاب هكذا يسوفري كيما هذاك ونعطي الدنيا بلا مبادره كيما هذه. الانسان هذا لعاب وكان يمد وكان كيما يقول لك نشوفوه والله ان شاء الله نتمناو له ان شاء الله الشفاء العاجل ان شاء الله. ان شاء الله نتمناو له يولي لولادو الحاله العاديه ديالو، والله غنتمناو له كل خير ان شاء الله. ربي يجيب له الشفاء ان شاء الله دايرو. Amen. Amen. Ah oui, bien sûr. Un bonhomme, surtout qu'il est malade, il est dans le besoin. C'est un footballeur, il a été même international. Donc, on est venu assister le match تاعو ونحضروا يعني المقابله تاعو، ويعني ويد الاعانه يعني كانت اعانه من الجمعيه تاع لي زونسيان فوتبولور افيك لو بو يعني اللي يقدروا يديروه. يعني اون ايسي دو فير اون سورت باش نسيو نجروا له تانيك على الاخر. اون ايت اون تران دو فير يعني سكون بو يعني بولوي. هذا ما كان. نذكر بوتيتر واسمه البريزيدون تاع الكوميتي اولمبيك مسيو براف مصطفى، يعني بدون تكلمت معاه برك يعني في الهاتف برك هكذايا، il était présent قال لي صالح je suis là je vais aider le joueur. Donc on attend ان شاء الله اللي تانيك ان شاء الله. tout le monde va l'aider ان شاء الله. نتمنى له ان شاء الله الخير ان شاء الله. نتمنى له الخير. بسيطوني حياتنا مش حياتنا كيف عاملين سنين نسمي نبداو على بركة الله. عندنا كلمة برك وجيزا نقولوها، سي لو مو دو لا فامي دو مولوديا مراد فضيلي، ربي يطول له في عمره ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. Donc mon père, nos mères, les sœurs, son excellence, parce qu'il y avait le représentant de l'ambassade de la Turquie, Rah Laghalib, joueurs, éducateurs, dirigeants, bénévoles, supporters, partenaires et journalistes. En cette occasion, c'est une grande joie que la famille du Mouloudia, club d'Alger, s'associe à la célébration du jubilé de notre cher Morad Fodili. Aussi, nous souhaiterions rendre hommage à ce grand monsieur du football algérien, natif de El Beda, pour les belles prestations fournies, et ce toujours dans l'intérêt des clubs dans lesquels il a évolué, surtout le nôtre, Mouloudia Club d'Alger. La première des choses, je veux remercier tout le monde sans exception. المبادرة هذه اللي جات اليوم اللي كان وراها كلكو جون كيما فريد مزدورة اللي نشكره بزاف خلاص، هو والأخ والزميل شاوش اللي عقبنا معاه ان بيريود مع بعضنا كيف كيف، وكملها السي فيصل والحاج خلاصي، نشكرهم بزاف. نشكر الجمهور تاع المولودية اللي جا اليوم، يعني اللي ما كنتش نتصور في الشيء هذا اللي يكونوا كيما هكذا. جو فو ريميرسي لي جوار اللي لعبت مع لا جينيراسيون تاعي فيهم لي زونسيان جوار. نشكر الإدارة تاع المولودية على راسها كمال قاس السعيد، مسؤولين تاع سوناتراك، اسوسياسيون تاع لاميكال اللي على راسها علي فرقاني،
اللي عديت انا وياه اون بيريود كنا مال اونتوندي انا وياه على فين كونت اللي جا وحضر وشرفنا بالحضور نتاعو وعطاوني دي بروماس على كل حال على المرض نتاعي هذايا ان شاء الله يتابليكا لو بلي فيت بوسيبل. انا نحوس نرتاح بوان على لين هذا ما نحوس. جو فو ريميرسي تو الموند سون اكسيبسيون قلت لكم سيرتو اللي جاوا اليوم وحضروا اليوم وميرسي بوكو. بارك الله فيكم. 6 زغدود منير، 7 فضيلي مراد، 8 عباد محمد، 9 خرخاش كمال، 10 مباركي. ينطلق عجدير كعتو يتحول الى مهاجم. عجدير تمريره ذكيه يفتح فضيلي خرقاش والهدف. يفتح باب التسجيل في الدقيقه 8 من قبل رقم 3 با عبد الله. ونشاهد الاعاده والعمل الجميل والرائع من فضيلي ارضيه، خطا من الدفاع وبا عبد الله قيوم اهدافه. وخروج فضيلي اللاعب السابق لمولودية الجزائر تحت تصفيق جمهور ملعب 5 جويلية على لقطة رياضية ودخول نجوز نصر الدين. الكل يهتف باسم وبحياة فضيلي. الصورة لاعب سابق لمولودية الجزائر